السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه وسط خاوله. الفيديو ديال اليوم فغادي يكون ماشي يعني في الكوزينه، غيكون عباره عن فيديو ديال مشترياتي ولكن للمطبخ، يعني باقيين شويه في الكوزينه. اذا تبعوا معايا الفيديو وان شاء الله يعجبكم هاد الميزات، فانا كنعتبرهم ميزات حيت فيهم مشتريات رخاصين، يعني ابتداء من 2 دراهم. السلام عليكم البنات، نبداو دابا في المشتريات وغادي نبداو اول حاجه بالمشتريات ديال 2 دراهم، يعني شي حاجه رخيصه كي قلت لكم ولكن زوينين عجبوني التنظيم كيف بحال هادو. دابا فهاد الشبيكات هادو خديتهم ب2 دراهم، لا غلا على مسكين 2 دراهم. انا بغيتهم باش نديرهم في يعني في الماريو في المجوره كيف بحال هكذا، يعني داروا فيهم درت فيهم تقشرات ديال الدراري الصغار او الكيلوطات او حتى يعني ديال الناس الكبار، فبحال هكذا وكنحطهم في المجر مستفين وخايدين شكل زوين. فبحال هكذا هذا راه كنت معمره. هادو قلت لكم ب2 دراهم، وهاد الشبيكات حتى هما فحتى هادو ب2 دراهم. هادو فاش كنديروا مثلا الروز او شي حاجه شي سلطه هكذا مسلوقه كنبغيو فاش نصفيوها غير شي حاجه صغيره، فهادو كي كتشوفوا غير صغيورين وحتى هما 2 دراهم الواحد. فهادو هما يعني اللي شريتهم ب2 دراهم. ندوزو دابا ديال 5 دراهم. بالنسبه لهادشي ديال 5 دراهم فخديت هذا ديال الثلاجه، فهذا يعني بالمتر، يعني ماشي كيف بالمتر، يعني طويل حنا كنقطعوه بالعبار ديال الثلاجه، ماشي دوك اللي كيكونوا مقطعين ومعبورين. فلا هذا كتقطعيه نتي على حسب العبار ديال الثلاجه ديالك، كيكون يعني بحال البونج كيمص شويه الماء، وفي نفس الوقت كتقدري تحيديه وتغسليه تنشفيه وتعاودي ترديه، يعني متعدد الاستعمال ماشي استعمال واحد. كي كتشوفوا فيه 30 على 100 سنتيم، وكتقطعي على حسب ثلاجتك. هذا ب5 دراهم. خديت كذلك هاد المنظمات هادو، فهادو حتى هما ب5 دراهم. هادو بغيتهم حتى هما الثلاجه، يعني الخضره الديسير وما جي وراو، فهادو ما غاديش نجيو نحطو فيهم ديريكت حيت الخضره كتلوى، يعني ما كيخصناش نحطو ديريكت. كنديروها في شي بلاستيك ونسدو عليها مزيان ونديروها في هذا باش كتبقى الثلاجه منظمه وعطي واحد الجماليه، يعني منظر زوين. فهكا خديت 4 ديال 4، وكيف قلت لكم ب5 دراهم الواحد. فيهم الوان اخرين، فيهم هذا اللون، فيهم الماغون، فيهم البيج، وفيهم الموف. انا خديت هذا اللون حيت عجبني وجاني هو الفاتح فيهم، ما كيعجبونيش دوك الالوان الغامقه بزاف سورتو في الثلاجه، فشي حاجه اللي تكون فاتحه كتبهج. بالنسبه لهذا فتقدروا ديروا حتى البلاكارات، تفرشوا في البلاكار او في الماريو، يعني ماشي بالضروره الثلاجه، فكتقطعوا على حسب اي بلاصه بغيتو تفرشوه فيها عاد تحطوا، فتقدروا ديروا حتى البلاكارات ديال الكوزينه. فكي قلت لكم هادو ب5 دراهم، كلشي هادشي ب5 دراهم. ندوزو دابا اكثر شويه بحال هاد القريعات هادو ديال العطريه، كيعجبوني هادو حيت فيهم هاد بحال لاكوم هنايا، كتسد النفس، يعني الا درتي فيهم العطريه فما كتخسرش دغيا، كيتسدوا سده يعني محكمه مزيان. كي كتشوفوا العطريه هادو خديتهم العطريه. فكملت 10، عندي 6 وكملت 10. خديت الكبار حتى هما ديالهم، فالكبار بحال هكذا ديجا حطيت فيهم، فخديت فيهم 4، يعني 2 ديال السكر، وحده ديال السنيده، وحده ديال اتاي. وكي قلت لكم ديجا عمرتهم، يعني غسلتهم ودرتهم عمرتهم. هادو غير عند هادو مالين الماعن، يعني اللي كيبيع الماعن. بالنسبه للمرجان فمرجان خديت هاد الكيسان هادو عجبوني، والثمن ديالهم كان رخيص بزاف. ها هو الشكل ديالهم كي داير بحال دوك ديال تركيا تقريبا، كتشوفوا الشكل ديالهم فيهم زويويقه كيف بحال هكذا. عجبني الشكل ديالهم بزاف بزاف. صلاحوا الاتاي قهوه داك الشاي، يعني بحال الشاي ديال ليبطون، او يعني الا كنتو كيعجبكم. المهم الديكور ديالهم زوين بزاف. بالنسبه لهاد الباكيه بحال هكذا، باكيه فيها 3 ديال الكيسان في مرجان ب10 دراهم.
كي قلت لكم فالثمن ديالو رخيص، 10 دراهم لهاد الباكيه ديال 3 د الكيسان. هما هادوك ديال القراعي الكبار، هذه ديال سنيده حتى هي جبتها. فهادو في مرجان، وهادو في عند مالين لماعن. هادو في مالين اللي كيبيعوا 2 دراهم، وهادو في مالين اللي كيبيعوا 5 دراهم. دابا ندوز لاسواق السلام. اسواق السلام خديت هاد لونسومبل هذا، كيجي زوين، عجبني بزاف بزاف. كي كتشوفوا هذا هي الشكل ديال الكارطونه ديالو، كتجي بحال هكذا. غنحلو ها هو الشكل ديالو. كيجي فيه واحد كبير بحال هكذا، وعنده 3 ديال الرجيلات. مثلا تقدروا مثلا هذا ديروا فيه الفواكه المجففه. وكاينين 3 صغار ديالو، لا 6 عفوا 6 صاورين حلوين. المنظر ديالهم زوين بزاف. تقدروا هذاك الكبير ديروا فيه الفاكهه، وهادو ديروا فيهم مثلا دوك المملحات الفقاقصات الحارين، او ديروا فيهم العسل والزيت الكونفيتور يعني ديال التغماس ديال الخبز، او تقدروا فيهم ديروا فيهم كذلك سلطه فخوي او كوب فخوي الفلوم. يعني بزاف ديال الحوايج. المنظر ديالهم غزال بزاف، كيجيو راقين، الزاج ديالهم زوين ومتين، يعني ثقيل صراحه. وكي كتشوفوا كي قلت لكم فكيمشيو معاه 6 من هاد الصغيورين. المنظر فيهم زوين يعني حلو بزاف. كيجيو هكذا الا غيبان لكم كتشوفوا يعني 3 درجيلات. عجبني بزاف. والثمن ديالو ما كانش غالي في اسواق السلام. هذا ب 75 درهم. هو ديما تيكتبوا، ما عرفتش علاش هاد لي كونسيرفاس كيكتبوا مثلا 75 درهم 79 درهم 99 درهم، وكتلاقي راه كاينه الفاصله. دائما شوفوا الفاصله كتلاقيها فاصله 90، راه يعني نيت مثلا 99 درهم فاصله 90 راه 100 درهم. ما كاين لا شكون كيكملوها. هذا 75 درهم فاصله 90 واقيلا يعني 76 درهم. ولكن بالنسبه لثمنه فراه انا عجبني، جاني رخيص يعني 1520. جاني ثمن زوين، عجبني 7 ديال البياسات. وحتى انه الديكور ديالو زوين راقي، يعني كيبان زوين. واش كيبان لكم في الكاميرا؟ المهم راه كيبان الديكور ديالو راقي وزوين. خديت كذلك هذا ديال الفران ديال لي غراتان ديال هكذا، تقدروا ديروا فيه الفخيدات ديال الدجاج. المهم اي حاجه غتدخل الفران، حيت هو كيدخل الفران وثقيل يعني متين تبارك الله. ماشي داك البورسولين يعني غير العدي، لا هذاك البورسولين اللي ثقيل. وعنده هاد اليديدات هكذا كيجي كاري يعني مربع. كتشوفوا الديكور ديالو سامبل ولكن عاطي منظر زوين. يعني هذا بحال هذا راه الا طيبتو فيه شي كغاتان يعني اي حاجه طيبتوها فيه تقدروا تقدموها يعني في الطبله تسيرفيو هكذا نيت، كيجي المنظر ديالو زوين كي كتشوفوا. وحتى هو ما كانش غالي، الثمن ديالو كان 22 درهم فاصله يعني 23 درهم 23 درهم يعني 460. ماشي غاليه صراحه، زوين بالمقارنه مع الجوده ديالو او الكاليتي ديالو فراه زوينه. 460 او 23 درهم عجبني الصراحه. فهادو يعني ميزات كانوا دايرين سولد اولا دايرين بروموسيون، ف زوينين الاثمنه زوينين. وهاد التفصيل اللي حتى هو عجبني صراحه، كلشي عجبني. غتسمعوا غير عجبني كون ما عجبنيش ما غاديش نشريهم. فتا هو عجبني كي كتشوفوا. وغالبا هادو كيكونوا غاليين. وتا هو بورسولين الابيض وبالغلاقه ديالو. انا عندي بحال هذا عندي ولكن الكبير، ولكن ماشي هاد البيض، عندي داك الترونسبارون يعني الزاج الترونسبارون. وكان عاجبني في هاد البيض هذا، وسورتو بغلاقه ديالو
يعني صراحه زوين بزاف. انا نحيد لكم باش تشوفوا. كيجيك بحال هكذا وبالرجيله ديالو. باش داك اللي كان عندي انا فكبير بزاف، يعني كيخص ضروري شي طاخت كبيره باش زوين هذا. فيعني موين ديال لي طاخت اللي كيديروا، يعني اللي كديري دائما، ماشي خاصك شي حاجه كبيره باش يبان فيها كي كتشوفوا. واللي زوين بالغلاقه ديالو، الغلاقه ديالو ماشي زاج، يعني ماشي واخا كتبان بحال زاج هي بلاستيك ماشي جاج، ولكن كوميم راه زوينه. حتى هو الثمن ديالو فكان فهذا بلا فاصله ديريكت. هذا ها هي 75 درهم، يعني 1575 درهم. هو وغلاقته حتى هو جاني ثمن رخيص، حيتاش غالبا هادو اللي بالغلاقه كيكونوا غاليين، واخا كتكون يعني الغلاقه ديال الزاج، ولكن حتى البلاستيك نيتو كتكون الغلاقه ديالهم يعني بغلاقته كتكون غالي. فهذا 75 درهم عجبني وما بغيتش نفلتو الصراحه. كي كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو. فكانوا هادو هما المشتريات ديالي. كنتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو وعجبوكم بحال هذا النوع ديال الفيديوهات، يعني اللي كنبين فيهم المشتريات، صراحه ديما كنفكر ندير بحال هكذا، ولكن وقت ما شريت شي حاجه ما كيجيني في شكل باش غادي نصور فيديو ديال المشتريات. قلت هاد المره نزعم ونصوروا ونشوف واش غادي يعجبكم. فما تنساوش الا عجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات خليو لي جيم، لايك او اعجاب وقولوها لي لتحت. وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. شكرا.